السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بغض النظر عن مدى معرفتك أو اهتمامك بعلم النفس، لكن في حقيقة لا يمكن إنكارها، وهي باختصار إن أي انحراف أخلاقي منتشر على مستوى العالم لازم تجد له إما تمهيد أو تبرير عند أساتذة علم النفس في الغرب. وفي الفيديو ده هنعرف إزاي بدأت المسخرة وقلة الأدب. أنا بتكلم بجد على فكرة. هنعرف ازاي بدأت ومين وراها وعقليات الناس اللي بدأت بيها دي كانت عاملة ازاي. هنشوف ازاي أثرت على نساء الغرب، وهو ده اللي عيال العلمانيين عايزين يوصلونا ليه. تابع بقى الفيديو، لأن الفيديو أعتقد إن هو هيوضح لك حاجات كتيرة قوي ما كنتش عارفها. في القرن ال19 ظهرت حركة اجتماعية اسمها الحب الحر أو فري لاف، كانت بتهاجم فكرة الزواج وبتعتبره استعباد للمرأة، وبتدعو لحرية العلاقات الجنسية خارج إطار الزواج وتحديد النسل. وفي فترة الستينيات من القرن العشرين مصطلح الحب الحر بقى معناه الحرية الجنسية الكاملة. يعني باختصار كده بقى الشعار مادام هو راضي وأنا راضي، مالك أنت ومالنا يا قاضي. الكاتب البريطاني كريستوفر تيرنر بيقول في صفحة 11 من كتابه كيف وصلت الثورة الجنسية إلى أمريكا: عندما وصل ويليام رايش إلى نيويورك، وهو من أذكى المحللين النفسيين من الجيل الثاني الذين تتلمذوا على يد فرويد، عندما وصل إلى نيويورك في أواخر أغسطس عام 1939 قبل أيام قليلة من اندلاع الحرب العالمية الثانية، كان متفائلا بأن أفكاره عن دمج الجنس والسياسة سوف تلقى قبولا هناك أكثر مما لاقته في أوروبا الفاشية. فبالرغم من التزمت الظاهري، أمريكا كانت بالفعل دولة مشغولة بالجنس. يمكن القول بأن رايش هو الذي حرض على الثورة الجنسية. لقد صاغ هذه الجملة في ثلاثينيات القرن العشرين كمحلل ماركسي لكي يوضح إيمانه بأن ثورة سياسة حقيقية يمكن تحقيقها فقط إذا ما تم التخلص من الكبت الجنسي. يعني ويليام رايش ده هو اللي صاغ فكرة الثورة الجنسية. السؤال بقى، مين بقى ويليام رايش ده؟ بما ان احنا بنتكلم عن علم النفس، تعالوا نشوف طفولته كانت عامله ازاي. اتولد ويليام رايش سنه 1897 لعائله يهوديه في اوكرانيا، اللي هي كانت وقتها جزء من الامبراطوريه النمساويه المجريه. وبعد ولادته انتقلت عيلته لمزرعه في قريه صغيره. والده كان يهودي غير متدين، وقرر يربي ويليام هو واخوه باعتبارهم اوروبيين عاديين، فعلمهم بس اللغه الالمانيه، وكان بيعاقبهم لو سمعهم بيتكلموا باللغه الياديشيه، ودي لغه خاصه باليهود في اوروبا، وهي عباره عن خليط من كذا لغه وبتتكتب بحروف عبريه. لما كبر ويليام، ابوه جاب له مدرسين في البيت، وفي يوم اكتشف ويليام انه امه على علاقه مع المدرس بتاعه، وقال لابوه. ابوه ما كذبش خبر، اتخانق معاها وضربها فانتحرت، وبعدها بفتره مات ابوه بالسل. في مذكراته الشخصيه بقى اللي تم نشرها تحت عنوان شغف الشباب سنه 1988 بعد وفاته بفتره طويله، بيحكي ويليام حكايات اقل ما توصف بيها انها مقرفه عن ازاي وهو صغير كان بيستمتع بمشاهده الكلاب في المزرعه وهي بتتزاوج، وانه كان بيستخدم الكرباج مع الخيل بشكل جنسي. ولما وصل لسن 11 سنة مارس الجنس لأول مرة مع طباخة عندهم، ومن يومها وهو بيمارس الجنس مع الخدم تقريبا بشكل يومي. قصص وحكايات مخجلة ومقرفة لا داعي للخوض فيها، واكيد حضراتكم كده قدرتوا تكونوا فكرة كافية عن شخصية ويليام رايش. المهم درس ويليام الطب النفسي في فيينا، وهناك شافوا فرويد الطبيب النفسي اليهودي المعروف ومؤسس مدرسة التحليل النفسي. اعجب بويليام رايش لدرجة انه هو عينه نائب مدير العيادة الخاصة به سنة 1924. وفي صفحة 117 من كتابها عيادات فرويد المجانية بتقول إليزابيث دانتو أستاذة علم الاجتماع: كان ويليام رايش يؤمن بضرورة تدمير الهيكل الأبوي للمجتمع. لقد وضع أفكار إنجلز قيد التنفيذ. فريدريك إنجلز ده فيلسوف شيوعي مشهور. وعشان نفهم دماغ الخواجة رايش أكتر، بتقول إليزابيث في نفس الصفحة اللي هي في صفحة 117 إن واحدة من الحالات اللي جات له العيادة راحت لرايش، يعني كان ست عندها 35 سنة، متجوزة بقالها 18 سنة وعندها ولد بالغ. من 3 سنين اكتشفت إن جوزها على علاقة بواحدة تانية، وفضلت مكبرة دماغها لحد ما جوزها كمان كبر دماغه وما بقاش في علاقة زوجية ما بينهم لمدة كذا شهر. فالست جالها اكتئاب وأرق وبقت عصبية. تسكت؟ لا،
راحت هي كمان اتعرفت على راجل تاني، لكن اخلاقها كانت بتمنعها من الدخول معاه في علاقه جنسيه، وكمان لو زوجها كان عرف بالعلاقه دي هيطلقها، وهي مش سترونج اندبندنت وومن، وهي مش مستقله ماديا عنه. تعالوا بقى نشوف الخواجه رايش بيقول ايه بقى في حل المشكله دي. فبيقول الاتي: لقد ناقشت معها جميع هذه الاحتمالات وطلبت منها التفكير في الامر جيدا، وعلمت بعد بضعه اسابيع انها قد قررت اقامه علاقه جنسيه مع شقيقها واخفاء الامر عن زوجها. جميع اعراضها العصبيه قد اختفت سريعا. ان قرارها هذا اصبح ممكنا فقط بفضل محاولات ناجحه، الله يحرقك يا شيخ، في تبديد مخاوفها الاخلاقيه. استهدي بالله وقومي لا هدومي، خلي الليله تعدي. كتابات رايش كلها بتدور حوالين فكرتين اساسيتين. الفكره الاولى ان اشباع الغريزه الجنسيه الكامل والمستمر هو السبيل الوحيد لخلاص البشر من كل الامراض النفسيه والعصبيه. الفكره الثانيه هي ان التخلص من السلطه الابويه في الاسره والمجتمع هو الطريق الوحيد للوصول الى الحريه الجنسيه، وبالتالي الوصول لدرجه الاشباع واللذه المطلوبه. رايش نفسه ده بقى بيقول في صفحه 75 من كتابه الثوره والثوره الجنسيه الاتي: اذا كان يجب على المراه ان تعيش بعفه قبل الزواج، فلماذا لا يفعل الرجل ذلك ايضا؟ إن إمكانية تحقيق مفهوم العفة كمعيار أخلاقي فردي تضاءل أكثر فأكثر. إن مفهوم العفة عليه أن يؤكد نفسه رغم أن وجهة النظر هذه قد فشلت تماما وأصبحت مهزلة. يخبروننا أيضا أن تحقيق العفة قبل الزواج سيحقق أفضل حماية للمجتمع الإنساني، لكن الدليل على صحة ذلك دائما مفقود. لكن يمكن فهم هذه العبارة بقدر ما إذا كان المقصود هو استمرار المجتمع السلطوي. يعني هو شايف إن مفيش حاجة اسمها عفة، ومادام في رجالة بتعرف ستات يبقى احنا ما نحاولش نقوم الرجالة ونقول لهم إن عيب ولا حرام ولا ما يصحش، لا احنا نخلي كمان الستات هي تعرف رجالة بقى. ولو ما خليناش الستات تعرف رجالة على جوازاتهم يبقى احنا كده عايشين في مجتمع سلطوي أبوي رجعي متعفن. واسمعوا بقى الكلمتين الجايين دول من نفس الكتاب بتاعه اللي بيعتبر كتالوج ثورة التحرر الجنسي اللي حصلت في أوروبا وأمريكا في الستينيات. رايش بيقول في الكتاب بتاعه صفحة 93: من بين الغرائز الجنسية التي نعرفها جيدا بشكل خاص الرغبة في النظر والعرض، والهدف الغريزي لذلك هو مشاهدة أو عرض المناطق المثيرة جنسيا من الجسم، وخاصة الأعضاء الجنسية. ووفقا لظروف التعليم الحالية فإن هذه الغريزة حتما ستقع فريسة للكبت في مرحلة مبكرة من حياة الطفل. فالطفل يتعلم مبكرا أنه يجب عليه ألا يظهر أعضاءه الجنسية أو أن ينظر إلى أعضاء الآخرين، ونتيجة لذلك ينمو لديه نوعين من المشاعر. النوع الأول من المشاعر هو الشعور بالذنب عندما يخضع لرغبته في فعل هذا الأمر الممنوع بشدة، والثاني هو مشاعر خيالية مرتبطة بكل ما هو جنسي بسبب إخفاء الأعضاء التناسلية وإحاطتها بالمنع والتحريم. وبالتالي فإن المتعة الطبيعية الأصلية في النظر تتحول إلى فضول شهواني. طبعا احنا عشان ناس طبيعيين ما نعرفش اللغة الملطية مش هنفهم الكلام ده. هنا رايش بيرسخ أساس علمي لنظرية القلع. بيقول إن بحلقة الرجال في مفاتن النساء أو بحلقة النساء في مفاتن الرجال، وكمان الرغبة في إظهار المفاتن، هي غريزة أساسية ومتعة طبيعية أصلية. وبحسب نظريته اللي بتعتبر الإشباع الجنسي الكامل ضرورة، فما ينفعش تكبت الطفل وتقول له عيب يا حبيبي، خبي الحاجات، كخ يا حمادة، ما تبصش على الحاجات. او بالنسبه لنا احنا كمسلمين انك تعلم الطفل مفهوم العوره المغلظه وحكمها. فوفقا لكلام الخواجه رايش سيب الولد يبص ويتبسط، وسيب البنت والولد يمشوا ملط في الشارع عادي، والا هتحصل ليهم عقد وكلاكيع ويبقوا شهوانيين وحشين. طب وهو بعد 60 سنه من كلام الخواجه رايش ده نسبه التحرش في الغرب المتحضر اخبارها ايه يا ترى؟ احنا بس كده بنفهم ليه خالد منتصر وعيال العلمانيين مفيش وراهم غير ان الست تقلع الحجاب، ان الست تلبس بيكيني، ان يبقى فيه العوره المجتمعيه اللي هو العوره اللي بيحددها المجتمع. هم عايزين يحصلوا على المتعه الطبيعيه الاصليه في النظر زي ما قال لهم رايش عشان ما يحصلش كبت ويتعبوا نفسيا. وكلنا عارفين طبعا يعني ان الوقاية خير من العلاج، فعايزين يبقى فيه وقاية يا شباب ولا ايه النظام؟ وبعيدا عن المسخرة اللي للأسف أصبحت بتسمى علم وبيتم تربية الأطفال والشباب وفقا ليها حتى في بلادنا للأسف، تعالوا نشوف بعد حوالي 60 سنة ثورة التحرر الجنسي في الغرب. يا ترى هل حصل اللي كان ويليام رايش بيبشر بيه؟ هل البشر تحرروا من القلق والاكتئاب والأمراض النفسية زي ما وعدهم في كتبه ونظرياته؟
المؤرخة الأمريكية والمتخصصة في علم الاجتماع ودراسات المرأة جوان جاكوبز عملت دراسة مقارنة في أواخر القرن العشرين بين حال الفتيات المراهقات في القرن ال19 وحال الفتيات المراهقات في القرن العشرين، وتم نشر الدراسة دي في كتاب تحت عنوان مشروع الجسد. بتقول في صفحة 16 من الكتاب الآتي: إن التركيز التقليدي على التصرفات الجيدة في مقابل المظهر الجيد، يعني أن حياة الفتيات الصغيرات في القرن ال19 كان لها اتجاه مختلف تماما عن حياة الفتيات اليوم. ينعكس هذا الاختلاف على أسلوب مذهن اليومية الشخصية، وهو مصدر أستخدمه كثيرا في حكاياتي عن كيف تغيرت علاقة الفتاة الأمريكية بجسدها خلال القرن الماضي. قبل الحرب العالمية الأولى نادرا ما ذكرنا الفتيات أجسادهن في إطار خطط تطوير الذات أو الكفاح للوصول إلى الهوية الشخصية. أن تكون إنسان أفضل كان يعني في ذلك الوقت، لما تبقى عايز تكون إنسان أفضل بتعمل إيه؟ أن تهتم بنفسك أقل وتساعد الآخرين أكثر، وأن تبذل مجهودا أكبر في القراءة المفيدة والدروس المدرسية. وبعد كده بتقول: عندما فكرنا فتيات القرن ال19 في طرق لتطوير أنفسهن فإنهن دائما تقريبا ما ركزنا على الجوهر الداخلي وكيف ينعكس على التصرفات. في عام 1892 كتبت إحدى المراهقات في مفكراتها الشخصية ما يلي: لقد عزمت على ألا أتحدث عن نفسي ومشاعري، وأن أفكر قبل أن أتحدث، أن أعمل بجدية، وأن أكون منضبطة في أقوالي وأفعالي، أن أكون وقورة، وأن أهتم بالآخرين. وبعد مرور قرن من الزمان في التسعينيات فإن الفتيات الأمريكيات يفكرن بشكل مختلف تماما. في مفكرة إحدى الفتيات كتبت في عام 1982 عن قراراتها للعام الجديد فقالت: سأحاول أن أجعل نفسي أفضل بكل الطرق الممكنة بمساعدة دخلي وما أحصل عليه من عملي كجالسة أطفال. سأقلل وزني وأحصل على عدسات جديدة لعيني. لقد حصلت بالفعل على تسريحة شعر جيدة ومكياج جيد وملابس جديدة وإكسسوارات. هذا الإعلان الموجز يجسد بوضوح كيف تشعر الفتيات عن أنفسهن في العالم المعاصر. مثل العديد من الشباب في المجتمع الأمريكي، فإن الفتيات حاليا منشغلات بمظهر وشكل أجسادهن كتعبير أساسي عن هويتهن الشخصية. وبتقول أيضا في صفحة 17 الآتي: في نهاية القرن العشرين أصبح الجسد يعد شيئا يجب إدارته والاعتناء به من خلال الإنفاق على الملابس ومنتجات العناية الشخصية، مع الاهتمام الخاص بالمظاهر الخارجية مثل الجلد والشعر والملامح. في المذكرات اليومية للفتيات المراهقات يعتبر الجسد هو الشغل الشاغل تسبقه فقط العلاقات الشخصية، وجملة أنا بدينة جدا وبالتالي أنا قبيحة جدا هي تعليق شائع اليوم. شوفوا كانوا بيفكروا زمان إزاي، وإن هم يطوروا في خدمة الآخرين وإسعاد الآخرين، ودلوقتي بقوا بيهتموا بالجلد ولون البشرة ولون الشعر وكذا وكذا. عشان تعرفوا الفرق ما بين الأمريكية في القرن ال19 والأمريكية في القرن العشرين. ده كلام الأمريكان نفسهم، خلي بالكم. وبتكمل وبتقول في صفحة 18 الآتي: اليوم على عكس القرن ال19 فإن المصالح التجارية تلعب مباشرة على وتر القلق الجسدي عند الفتيات الصغيرات. استراتيجية تسويقية تؤدي إلى أرباح هائلة لمصنعي منتجات العناية بالجلد والشعر، وكذلك أطعمة الحمية الغذائية اللي هي التخسيس يعني. على الرغم من أن القلق الجسدي المتنامي هو مصدر زيادة كبيرة في أرباح الشركات، فإنه يقوض الإبداع في الفتيات ويهدد صحتهن العقلية والجسدية. وبعد كده بتقول: من الواضح أن مفهوم التقدم بالنسبة للنساء مليء بالالتباس. نفس الالتباس ده هو اللي بيروج ليه عيال العلمانيين في مصر وغيرها، لما بيربطوا بين التقدم وبين خلع المرأة للحجاب أو قلع المرأة أو لبس المرأة للبكيني. وطبعا البكيني هيلزمه شوية مواصفات قياسية دقيقة لمحيط الخصر وطول الشعر وعرض الشفاه. تعالوا نكمل. جوان جاكوبز بتقول إيه في صفحة 20؟ فبتقول الآتي: لماذا لا يزال الجسد هو عدو للفتاة؟
ألم يكن ينبغي أن تكون فتيات اليوم المتحررات جنسيا تشعرن عن أنفسهن بشعور أفضل من أخواتهن منذ قرن مضى؟ إن الدليل التاريخي الذي أقدمه في هذا الكتاب والذي يقوم على بحث يتضمن يوميات قامت بكتابتها فتيات أمريكيات في الفترة ما بين ثلاثينيات القرن التاسع عشر وتسعينيات القرن العشرين، يشير إلى أنه بالرغم من أن الفتيات الشابات اليوم يتمتعن بحرية أكبر وفرص أكثر من نظيراتهن منذ قرن مضى، ولكنهن تخضعن كذلك لضغط أكبر وخطر أعظم بسبب مزيج فريد من القوى البيولوجية والثقافية التي جعلت من جسد المراهقات تجسيدا للعديد من التغيرات الاجتماعية في القرن العشرين. لقد استخدمت موضوع الجسد كدليل لأظهر كيف أن العلاقة بين الأم وابنتها قد تفككت، خاصة فيما يتعلق بتجربة الحيض والجنس. كيف أن الأطباء ورجال التسويق قد استولوا على أدوار تعليمية مهمة كانت في السابق هي المجال الخاص لنساء العائلة. كيف أن الطب والأفلام والإعلانات قد خلقت مفهوما أكثر إرهاقا عن الكمال الجسدي. وكيف أن تغيير معايير العلاقات الجنسية قد جعل العذرية مفهوما قديما عفى عليه الزمن. إن حقيقة أن الفتيات الأمريكيات اليوم يجعلن الجسد هو مشروعهن المحوري ليس أمرا غريبا أو وليد الصدفة، ولكنه عرض لتغيرات تاريخية قد بدأنا ندركها الآن في الغرب. في الغرب بدأوا يدركوا المصيبة اللي وقعوا فيها، وبيحاول كثير منهم يقفوا في مواجهة الشركات العابرة للقارات ورجال السياسة ولوبيات الضغط والتأثير، في الوقت اللي عيال العلمانيين في بلادنا الإسلامية بيحاولوا بكل الطرق تجميل الصورة وبيوعدونا بالجنة ونعيمها لو مشينا ورا الغرب اللي هو نفسه تايه مش عارف هو وصل لهنا ازاي. في الوقت اللي عيال العلمانيين في بلادنا الإسلامية بيحاولوا بكل الطرق تجميل الصورة وبيوعدونا بالجنة ونعيمها لو مشينا ورا الغرب، والغرب نفسه عايز يرجع تاني لورا. تعالوا نختم بكلام مهم جدا في صفحة 142 من الكتاب بيلخص كل اللي بيعيشه الغرب حاليا. فبتقول الآتي: فتاة تبلغ من العمر 16 عاما من نيوجيرسي اسمها جينيل روبرتس كتبت إلى صحيفة محلية في نوفمبر عام 1993 تقول: لماذا لا توجد جماعات لدعم العذراوات؟ يبدو أن هناك جماعات دعم لكل المواقف في هذا البلد باستثناء العذرية. تلك الفتاة الأفرو أمريكية الفصيحة قد وضعت يدها على محنة يعاني منها العديد من الفتيات المعاصرات التي يتم دفعهن للانخراط في نشاط جنسي سابق لأوانه في عالم أصبحت فيه العذرية مفهوم عفى عليه الزمن. وحتى لو قاومت فتاة حاليا العلاقات الجنسية فإن عينيها وأذنيها قد ملئتا بلا شك بمعلومات جنسية صريحة منذ سن مبكر. ففي هذا الجيل من الممكن أن تحتفظ الفتاة بعذرية الجسد، لكنها من النادر جدا أن تحتفظ بعذرية العقل. مع نهاية القرن العشرين أصبحن الفتيات الأمريكيات أكثر ثقافة جدا من نظيراتهن في القرن التاسع عشر وحتى أغلب أمهاتهن. هذا التطور مدفوع بالبلوغ المبكر وكذلك بطبيعة ثقافة أواخر القرن العشرين الأمريكية. فقبل سن البلوغ بمدة كبيرة تتعلم الفتيات حاليا ما كان يطلق عليه الأجيال السابقة حقائق الحياة، تلك الحقائق التي كان من الصعب إخبارها للأطفال، مثل العلاقة بين وصول الأطفال الرضع والعلاقات الجنسية. يبدو ذلك أمرا بسيطا مقارنة بالمعلومات التي يحتاجها الأطفال اليوم، فإن حقائق الحياة أصبحت أوسع جدا اليوم عما كانت في السابق، على الأقل بالنسبة للذين يريدون معرفة كل شيء عن العلاقات الجنسية وكل الخيارات المتاحة حاليا، لأننا نعيش في عالم أقل خجلا وأكثر خطورة مما كان حتى قبل 50 عاما مضت. إن أفضل كتب الثقافة الجنسية في التسعينيات تتحدث بصراحة مع الأطفال عن موضوعات كانت الأجيال الماضية تخجل منها وتخفيها، مثل التحرش الجنسي من الكبار والأمراض التي تنتقل بالعلاقات الجنسية. هذه الكتب أيضا تعترف بتصرفات جنسية كانت في السابق ممنوعة، مثل العادة السرية
والعلاقات الجنسية قبل الزواج والمثلية الجنسية اللي هم الشواذ يعني. كل هذا أصبح معلومات روتينية في كتب التنوير الموجهة للفتيات، وكنتيجة لذلك فإن فتيات الطبقة المتوسطة من عمر 10 ل 11 سنة ينخرطن في عالم يعتبر فيه الجنس أمرا عاديا تماما، لكنه كذلك محفوف بالمخاطر. الناس دي طلعت لقدام وبتحاول ترجع لورا عشان ورا كان فيه أخلاق. أنا عايزكم بس تشوفوا الخبر ده عشان تعرفوا درجة الانتكاس اللي وصل ليها الغرب. في ترند منتشر بين النساء العازبات في الغرب اليومين دول عبارة عن استخدام سوائل الأعضاء الجنسية كمعطر طبيعي للجسم لجذب الرجال. يعني أقل كلمة ممكن نقولها إن ده تصرف حيواني، لكنه كمان أشد قذارة كمان من الحيوانات. يعني فعلا أنا مفيش كلام ممكن أوضح بيه الكلام الواضح اللي أنا قرأته ده ويوضح لكم قد إيه الخطر اللي الغرب فيه واقع، وهم عيال العلمانيين بيحاولوا يوقعونا في نفس الخطر ده. أنا مش حابب إلا أني أختم بقول الله سبحانه وتعالى في سورة المؤمنون. الله سبحانه وتعالى يقول: ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. ربنا يهدينا يا رب ويهدي شباب وبنات المسلمين ويبعد عننا شياطين الإنس قبل الجن. لا تنسوني وأهلي من الدعاء. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.